انا نحكي لهم تاع العاصمة رقيبه. احكي لهم. يا مروان، اسمع اسمع، رحنا تعشينا، اسمع هادي، رحنا تعشينا عند زعما واحد ال resto antique اسمه Le Chef، زعما هو اللوكس كاع هنا بواكي ورانا. دخلنا هكذايا، دخلت غير انا رشدي خويا ومالك، وديها بيتزا بيتزا بيتزا. شايف وشنو؟ جا هشام، جا هشام، ما جاش وحده، جا مع كريم وزازا، فاهم؟ تسمى ولينا سبع عباد، صح؟ كلينا les pizzas، الكازوز، dessert، خلاص هكا الطابله معمره. خزر فيا، قلت له هشام، قلت له انا مازال ما صرفتش، قلت له عندي غير l'euro. قال لي شتيه. لا لا، دائما هكذا، دائما هكذا. معليش. دائما انت يا الكلب دائما يديرها. اسمع، خطره خطره خطره، شريت في الترك، شريت له كاع حوايجو بدراهمي كاع. بصح رجعتهم لك. رجعتهم لي ب l'euro، قاعد تحصل بهم. اسمع، دخلنا هكذا تعشينا، جات المراه مدتنا بلا شحال، شدها هشام هكذايا، هو حشم parce que شغل زازا premier jour تاعو، تسمع قالنا عرضوك، شايف؟ لا لا، في الاولى اللي عندك، في الاولى عرفتهم خاص يميت برك ما لعبها لي زعما طيح عليك. معليش، جات هكذايا قرا قرا 27000 27000 francs. واش دار؟ دخل جوجل داكشي. لقيتها مليون، 3 مليون. باش يشوف شحال. يطلقوا علينا. باش يشوف شحال لقاها مليون، دار هكذا. ديون تاع ايفواري بيتخلصوا على ظهري. اسمع، دار هكذا، خذي شكليتو كاع. لا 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 لا، sérieux، ما دخلتيش راسي زوج بيتزات مليون انت. كاينه واحد مع بيتزاتي و presque سبعة بيتزات متفنين. كلاب هنا. ومن بعد وشنو شريكي، المراه راحت وريحت واحد ربع ساعه وتولات وجابت la même boîte اللي كان فيها شحال نخلصوا. وانا خلصت وكملت. اسمع، هو خلص، حضرتها له هكذايا وراحت. ايش واش يدير؟ فتحها، انا باغي نزيد نخلصها. زير مليون. مات مات شنو مات. اسمع، مازال ما كملتش الحكايه. يا c'est bon، لحقنا للدار هكذا من هنايا، عيطنا يا خويا، عيطنا رقيبه، عيطنا صاروا ça va l'équipe، عندي كيفاش الصحه؟ قالنا راني جاي. هشام واش يقول له يا خو؟ قال له اسمع، احرز احرز، هنا ماكله غاليه، غير جيب معاك زوج فاليزات تاع ماكله. يا خو اقسم خلاع، عطانا choc choc choc. قال له جيب، قال له شو؟ قال له جيب فاليزه تاع حوايج وفاليزه تاع ماكله. درت له هكذا، قلت له انت bien، انت ça va؟ قلت كيفاش تجيب ماكله لهنا؟ قال لي، قالوا لا صاحبي والله ماكله غاليه، انا طاحت لي مليون. يا خو انا فاش تميت. صاحبي تزيد عليها كريم راهو جايب زوج كابات تاع ماكله. يا ريح. قسما بالله. كريم يقدر يفتح عليهم. ما فاليزه تاع ماكله معمره ماكله thon صوالح. هذو كاع les cadeaux تاع تيك توك. بصح لا، بصح لا، هو جاب هادشي انا. كريم كيما راه يقدر يفتح alimentation normal لو كان يحط راسو. ولا. اسمع اسمع، déjà كريم غدوه غادي نزدم عليه، نقضوا شويه مالك. ولا sérieux. والله تجيب شي قهوه. راه جايب فاليزه، راه جايب فاليزه معمره ماكله، فاليزه كامله. نقول لك هكا.